ساندوا إخوانكم في غزة، ادعموا المقاومة، جاهدوا بأموالكم. أول شيء ينعاد عليكم الله، نتمنى من رب العالمين ينصر الأمن والأمان بالدول الإسلامية والدول بلبنان وغيرها. نتمنى يا رب يكونوا أهل غزة لو معيدين بالانتصار، انتصار هالفترة. ونحن يعني قلبا وقالبا معكم يا أخواتنا وحبايبنا، الله يعيدها على الأمة الإسلامية جمعاء. صل على سيدنا محمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، والحمد لله كثيرا. وصلنا النبي صلى الله عليه وسلم ان انت تظهر فرحتك بالعيد، تلبس كويس، تستخدم عطر، تلبس احسن لبس عندك. وصلنا النبي صلى الله عليه وسلم انت تظهر فرحتك بعيد الاضحى. فعيد الاضحى هو احنا عندنا في الاسلام عيدين، عيد الفطر وعيد الاضحى. هي سنه ان انت تفرح.